السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير. ايوا اليوم غادي نطيب الحريره، قلت نشاركها معكم. ايوا عندي زلافه ديال العدس، عندي القزبر والمعدنوس والكرافس مغسولين ودرتهم ينشفوا، عاد غادي نقطعهم. عندي بصله كبيرة محكوكه، عندي زلافه ديال الحمص، عندي شوية ديال التقاطع، عندي حك ديال المطيشه، ايوا وعندي العطريه كلها مجموعة. عندي فيها هنا السكنجبير، الخرقوم، التحميره، القرفه، السمن، ضمات البنه، كلشي معلقه معلقه، معلقه صغيرة معلقه صغيرة. ايوا ها كلشي وجد. هنا عندي العدس مغسول وناشف. هنا عندي مطيشه محكوكه ولا مطحونه بحال بحال. هنا جمعت كلشي في كوكوط، انا كندير كلشي في خطره. ايوا صافي درتها طيب. ايوا ها الحريره وجدات. ما باش نطول عليكم في الفيديو، مرة اخرى ندير معكم. المهم راه شفتوا المقادير، شفتوهم كلهم. ايوا هي الحريره دورتها، ما كنتقلهاش بزاف، كتجي ما ثقيلة ما خفيفة. من بعد كنلوح فيها شوية ديال الشعرية.